نعطيها واحد، اثنين، ثلاثة، طيري. جينا نبيع القواطي من 18 سنة ل 30 سنة. اللي حاب يجي دراسة تخليك وياي وراح اشرح لك بالتفصيل شلون راح توصل المانيا. شباب، هاي على اساس بس احتاج خبز، بس احتاج خبز. اشتريت لها قوطية بيبسي هم يا شباب. السلام عليكم يابا، شلونكم؟ شخبار؟ السلام عليكم يابا، شلونكم؟ شخباركم؟ اللي يعرفني والما ما يعرفني، يونس من العراق، مغترب عايش بالمانيا. حبيت اليوم اطلعكم باجواء المانيا، وهو يومي اليوم يوم السبت، فما عندي لا دوام لا مدرسة لا شغل لا عمل، فقررت انه اروح اتسوق. ما عندي لا خبز وما عندي جقاير، ولازم ابيع القواطي، قواطي او البطولة الفارغة، نرجعهم لل market ونجيب الاغراض اللي نحتاجها ونرجع. فحبيت اطلعكم جولة وياي بالباسكل. هذا الباسكل البارحة اشتريته على مود اسوي لكم بيه محتوى وكذا، واساعد الشباب اللي يجون لالمانيا ان شاء الله. اللي حابين يجون لالمانيا تابعوني، وخلال شهر راح توصلون لهدفكم معايا. فقط الشباب، الشياب اطبق على صفحة. من 18 سنة ل 30 سنة، اللي حاب يجي دراسة تخليك وياي وراح اشرح لك بالتفصيل شلون راح توصل المانيا بطريقة سريعة وبطريقة مضمونة 100%. فتعالوا وياي. انا شي واحد راح يقيدني اللي هو القناني الفارغة، يعني بصراحة كمية اتكاسل ما اوديهم، يوميا اقول باكر باكر واتكاسل وكثروا علي. تعالوا نشوفكم الشنطة هاي، طبعا هاي كلش كبيرة. ها جهتين يعني السد حاجتي. شوفوا هنا السرعة، هسه نبدل بس بنطلع على الشارع. يلا اعطيها واحد، اثنين، ثلاثة، طيري. طبعا هاي المنطقة كلش حلوة. شوف هذا ملعب، اشوفكم اياها كلها. اول ما راح ابدي بالتصوير راح ابدي اغطي المنطقة اللي عايش بيها، بعدين اطلعكم للمدينة. انا ما جاي اضرب بايدار هواي، هسه هو يمشي من حاله. يا الله هاي الصوت، شوفوا كلش يساعد، يعني دراجة رياضية. شباب هاي على اساس بس احتاج خبز، بس احتاج خبز. شوف الضيم يا اخي، ما اقدر يا ما اقدر ما اقدر، اذا ما اصرف جلدي يحكني والله. اذا يجي يوم اني ما اصرف جلدي يحكني، يقول لي اصرف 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 اصرف، روح اشتري روح. طبعا اذا هسه اروح مثلا اريد اكل شيء، ادور بالثلاجه ماكو شيء ينكال، لا عاد انا ايش مشتري يا اخي. اويلي عليك جيسوس، بعد ما اقدر اتحمل الريحه. وقفت هنا يم التركي واشتم هذا، رحت اشتريته بابا. اويلي يابا، برجر ابقار. شباب انا ما اعرف ليش تسوقت، كل اكل مطاعم وهذا والله. اشتريت لها قوطية بيبسي هم يا شباب، ما اتحمل ما اتحمل. يا diet يا جيم، والله عندي همشي بطني. اصلا انا مو سمين، يعني جسمي عدل. وزني مع طولي. اويلي عليك جيوسوس. جينا نبيع القواطي. قواطي والبطولة راح نشوفهم كيف يطلعون. ندوس الإشارة ونطلع. Hier stehen bleiben! Hier stehen bleiben! يا الله. بسرعة الكائن ما يدري أخذ عمري كله وياه، خلاني اسلم قلبي وروحي، هاي احبه هواي يا الانسان.